طراني برق هاجوسي وصار بداخلي رداد. طراني برق هاجوسي وصار بداخلي رداد، وخاضتني حروف الشعر يوم اسمع لها رده. تزاحمني وتشغلني وتجبرني وانا منقاد، وشاش الراس يوم اني عملت بما انا قده. على افكار ما تمنع نفكرها على ما راد، ولو هو راد للعليا تعلى حيث ما وده. فكر متميز الفكرة بدا من كاتبه يرتاد، قصيد مدح لا شفت تحب الشاعر بيده. على قوم فعالهم على الغازين سيف حاد، إلى من ثارة الهيجاء ينط السيف من غمده. نعم قوم حضارتهم تملك صفحة الأمجاد، نعم دار تربيهم ديار العز يا صعده. بنوا تاريخ متصدر صدر صدره بلا استيراد، وماضي فخر ما يفخر عليه الفخر مع جده. ما بالغ بحاضر له حقايق تعجز الموساد، ومن يرقب على المقبل غرق في جزرة ومده. رضيع امه بهيبة قياشة ووسطنا يهز بلاد، وشايبنا كما صرح كثيف القصف ما هده. يذوق الويل من ودف، يذوق الويل من ودف، يعاندنا بخس عناد. يشوف امه عروسه لا نواب الشر في حده. نرد الكيد 10 فوق راس البادية الكياد، ومن يطرح قبلنا الشوك نطرحها على خده.